قصيدة بعنوان زهرة الشام. قم واستمع للوحي بعد فراقي، يا أيها المشتاق للمشتاق، وخذ البديع من القريض وحسنه، ومن البلاغة كل حرف راقي، وابدأ باسم الله قولك واستزد بالواجد المتفضل الخلاق، ثم الصلاة عليه أشرف سيد ومتمم لمكارم الأخلاق. فإذا عزمت اشدد رحالك للتي هي خير ملهمة على الإطلاق، حلبون يا حلم الكلام لناظم، يا مهبط الشعراء والعشاق، وحطت رحلي فوق رعشاي العلا، علي أرى في قلعتيك براقي، جبل بوزن الأرض يعدل بحرها ويذيقه شيئا من الإغراق، يغفو القمير على جداول حصنها كالطفل منطرحا من الإرهاق، والشمس تجلى كالعروس لصبحها، فانظر وراقب رعشة الإشراق، وعلى طريق سكفة كم طاب لي رجع الصدى مع مشقة السماق، واد يلحن للطيور قصائدا إيقاعها من وشوشات سواق، حلبون يا شجن الحواري عصرها، يا عزف مزراب ورقص زقاق، يا ليل معبور وصحبة مكرم، وحديث سيباط وسمع رواق، يا زهرة الشام التي بأريجها فاقت على ياسمينها الجلاق، إن كل كتف الجن يحمل عطرها أومت مرودهم على الأعناق، حلبون يا وجع الحنين بغربة، يا حرقة العبرات في الأحداق، أطوي وترحلني البلاد فلا أرى في الأفق دربا غير دربك باقي.